حصريا على موقع مهرجانات .com. هلا والله والله اكسيوز مي ايام ما بيك معشوق البنات انتي بومة بقيتي وحشة قوي بالامانة والحكومة لما يومي جدي لما مرة قال لي سيدي رجعتي جامد هاي زيزو المايسترو عرب دايرة شد دبله وفوق المطاوي من اللي قلبه جايبه بيا من معايا ناوي جيت حضرت جاله خده قلت اشد وشه شد مخي صار ومش عيد ناوي على الحكاوي واسع على بقى سكة انا جيت حضار انت فين ما شفت لكش شكلك انت حار كنت عايز ان اصف لاجلي انك مش في صفي بس قلت عنك احفي لاجلي اني اقدر ايه الكلام خلص لاجلي النجوم ناس بلا من تمام في الدنيا دي عايشين والله على انتوا ناس تمام كورش والجميل ما بتفتكرش يلا برا من حياتي انتوا كلام يلا غور اسحب سلاح اعمل حكايه يلا روح وصور اياك تجلي مره روح وعامل قلبي ما تعيش محدش احل مره واحد ابقى وحش قلبي جامد في العراق فوق رجع تاني بتقولي لي ليكي مش تاني كنت فاكره انا حني ليكي جيت اديك عالي والله فاتي الاوان دوست على الحب اللي كان اسكتي خد اما اوريكي صور عيالي هلا والله عالرخيصه قلبي تجنيه يلا بره فاكراني هرجع تاني ولا ايه فاكره لما يومي شيتي لما مره قال لي سيتي رجع حبي تاني بس قولي رجع ليه انتي بومه بقيتي وحشه قوي بالامانه والحكومه حبسكي في الخيانه والنتانه عامله فيها بنت ناس وانتي في الاساس مداس ده انت بنت مدوره عشان الاهانه اكسيوز مي ايام ما بيك معشوق البنات كنت لافتي بس خلاص حبك في قلبي مات انتي وحشه انتي درتي ايوه انتي بنت درتي اوعى بتجيبي سيرتي امشي من سكان بص يا بابا لما نقدر يبقى تقوم تفز يا ابني ده انت اكبر ما فيك ويبقى ليا فانز انت في الاوانه شاطر في الخصومه خدت ساتر اصلك انت عارف اللي بضرب اسمه يا عوض الله على كل اصحابي غدارين دول الا وفي الشده دايما مش باينين لما شطبت الفلوس كل عمل الخلوص رحت داخل في الكابوس ده معيصب العين مين معايا ومين عليا بس فاهموني انتوا عرق فرحتوا بالدمع جوه عيوني انتوا ناس مش تمام انتوا جواكوا كلام انتوا عشرتوا حرام عاوزين تخسروني كل لما ترني رن انا هقفل السكه خاويه لك وانت اصلا شحنه تحت فكه راس بعيد وريك كسوف بتقولي انك ساكنه روف وانت ساكنه بيتي قر جوه منه بركه امشي يا اختي حبك شلته من دماغي خالص امشي يلا لما سبت قلبي بقى هايص لما جيت كنت عافيه قلت حي شكلها كفايه معاكي حماشي يا عافيه حضانك رافي يا ام شنب يا بنتي بيع البتنجان كاتي مالي طالعه عايزه تدي مني ايه كمان هي ما اكلتك من كنتاكي ده انا فلوسي مغرقاكي مش هكمل لا معاكي انا منك قرفان انا تيرين انا جوه جيبي 5000 دولار واخد عين انا مش هحل انا واخد قرار مش هتاكلوا جنبي عيش انا بديلي مفيش حد جدع ملاقيش كله في صفار حتى ميك اب حتى روش جواكي مش نضيف بنت بنت مش قميله شكلك مش لطيف طالبه شيبسي طالبه دبسي خليتيني كرهت نفسي مش كيوت خالص فاكلك طبعا مترغيب شفتوا الكلب انا كنت مفكر انها توفيلي طلعت خاينه مغفلاني بتكلم سميلي هما اصلا جوز كلابي حق ابو الصحاب عايشوني في العذاب مالي عيني اسف انا مش هسامح اللي مره باع صاحبي لما اديته سر راح فضح وزاع هو جابها من نهاية هو خلص الحكايه كنت عايز انا معايا قلت له وداع احمد الله عشان وياكي كنت انا متبهدل لما سبتك عرفتي اني كنت مصاحب صندر غربتي طرقيني ما انت تعبانه سنيني لا والله تعبتيني اسف مش هكمل انا صاحبي مع الحريم ده جدع بجداره ومعايا بيع وخاين قوي بالشطاره انت بس سبت ليه انا عملت لك ايه قلب انا هادس عليه لو حنبي جرى انا سيدي بقى مسمع كل العالميه انتوا فين خلاص ما بقتش اشوفكوا بعينيا عارف انتوا حكاكين انتوا شويه شفافين وقدامي مش باينين انتوا ناس افيزيا هي زيزو المايسترو هلا والله ايام ما بيك معشوق البنات يلا بره بس خلاص حبك في قلبي مات فاكره لما يومي شدي لما مره قال لي سيدي رجعتي تاني فوقه محمود بيكا ملك المجال يا ابو ليلى بجد اسمك عالي من تقال شبعك كونه واحمد فيلو معروف ان بابي جيلو اصلي ولا مفيش بديله هو عالي العال زيزو زيزو ما يستروا مصر في التوزيع استكا بونجا بجد ناس ده كلامه فظيع اسحوا اصلي العوجاكو جاكو من السكه وشانكو احنا ابطال في مجالكو وانتو جرابيع شريف عباده في مجالنا ده قوه ده اسمه سمع بره وجوه ترند ميديا هي التاريخ بدوح بادة دعام النور مصطفى المصري وشريف غزالة دول في الميديا تقل بأمانة موقع مهرجانات القصر وفائي من أتقل رجالة عبدالله باندا ده نمبر وان كل الناس منه بتجان ده في الديزاين وده اسطورة حمو الرايق كله يكن قلنا دول سيكا وحمو
عمو صبحي احلى ادارات موجوده في الفن عمر المايسترو ويا مكة الناس الجدع انا بتحان محمد حلمي حركة جنينكو واللي يسع قدامه يترن الارهابي قلنا سامو مش بيهمه من قدامه يحيى المزيك ليه احترامه اما الباقي يا عم يضيع حدا سميري عن حلق الدار اقفل على كل المواضيع اقفل على كل المواضيع انتم دلوقتي بتسمعوا على موقع مهرجانات.com